سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير على خير. مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو، لا دوزيام بارتي تاع لونسيان فيديو فاش لديت في جهازي. هاد لا بارتي كيما قلت من قبل رايح يكون فيها لي كوات لي كوفرتور اللي ديتهم، ماش راح نطول بزاف. غادي نبدا ديريكتومون في الفيديو. اكسكوزي برك ما فوا راني شويه غريبي مع هاد الشونجمون كليماتيك اي تو. ليتس جو نبداو هاد الكوات. عندي جايه كوات ترونسبارونت، بلوتو ترونسبارونت بيضة اللي جا ما فيها حتى موتيف. هاي كيفاش جايه لداخل، ماشي خشينه بزاف شو كان راني نبوس فيها، وماشي رقيق بيناتهم، جو مليحه، ما تسخن بزاف ما تقعد بردا في الليل. وهذا هو لو كاشكوات تاعها. هذا ديروه في الصيف نورمال كوم دراوس دغا بلا بلوتو، ولا ديروه في الشتا كوم كاشكوات. دوك نفتح لكم تشوفوا لي بياس تاعو داخل. جاي اون روز هاوليك، هذا خيطته مشريتوش، فيه كاتيدوريي مع دغابلا اللي هو في نفس الوقت كاشكوات، وفيه دراوس. هاو كيفاش جاي. هذه المخده الاولانيه، وهذه لي كيفاش جايه المخده الدوزيام، ماشي لي موتيف كامل فيهم شغل لو كوتي. هذاك الرباط هكا باش تردو كوم ديكور. ماشي تضرب فيه الشمس، جو سا با يدار بيان ديطايو يبان بيان. هدايا دراوس جاي كيما زوج مخايل لوغين، ولو درابلا هو اللي جاي هكذا عالي، جاي شويه بريونتي. دوك ندير لكم الفلاش باش يبان لكم بيان. هاوليك دوك هاتيك ندوزو دوزيام كاشكوات اللي ديتها، جايه اون بلو. هذه نورمال شي تاع 500 ولا 600. جيت من عند هذاك فاش تشويس تاع رويبه، فيها دو تيدوريي ماشي كات، مع دراوس و دغابلا اللي هو في نفس الوقت كاشكوات. سورتو انا الموتيف تاعها ولي كولور تاعها اللي عجبوني بزاف. هي دو بريفيرونس تدو كوات بيضه، ما تكون خشينه، ما تكون رقيقه بزاف، باسكو فاش تجي على واحد جعلو شوفاج ولا رادياتور سا ديبون واش عندكم تما حيتكون كاين طفا، ما تحقوش غطا فريمون خشين. داك الخشن فريمون حيسخنكم يعرقكم. دونك دو بريفيرونس تدو هكا وحده بيضه، و تبدلوا بالبلي كاشكوات. ما منو جاي زعما تكرم هادو كاشكوات، تزيدو تشرو كاشكوات واحد اخر بلا ما تزيدو تشرو كوات واحده اخرى كومبليتمون. هاوليك هذا كيفاش جاي. انsuite ديت هاد الكوات هذه خشينه، هذه جايه دو زون. شريتها 100 و200، غاليه شويه. فيها دو تيدوريي من الفوق امبريمي، ومن اللور الظهر تاعها جايه سامبل هكذا غري، ودو زون باسكو جا الامبريمي تاعها كوات نورمال، والجهه الداخلانيه تقدروا ديروها كون كوفرتور. تما تحبوا ديروها على وجه الدوزيام ولا على وجه الاولاني. هذه كراف تسخن، كنا نديروها اليوم الاولين باك حبسنا صابون تلمو تسخنا بزاف ما قدرنا لهاش نشبح بها برك، شنو في الليل ما نتغطاوش بها باش ما نقدروا لهاش. هي ما فيها ني دغاوس ني دغابلا، دونك انا ديت لها هاد الدغاوس معاها غري. دغاوس فريمون تحقوهم، اسما كاع لي ما فيهمش دو بريفيرونس ديروا لهم، سورتو اذا كنتو تغسلوا ريغوليرمون الفراشات تسحقوا منهم. ensuite عندنا هاد الكوات تاني. هذه اونيتمون كنديت في بلاصتها هكا شكبروا لي الشباب بزاف، كانت خير. شريتها كيف مليون و200 ولا مليون 400، وتدفي بزاف ما كناش نتغطاو بها. فيها كيف دو تيدوريي مع دراوس. هاو كيفاش جايه بليتو، هي صح شابه و لي موتيف تاعها يتو هكذا دير نص في البيت، بصح كي تسخن بزاف ما قدرنا لهاش كيما حكيت الكواد هذيك خشينه شويه. هايليك لا بون كاليتي يعني. هاوليك الديسان تاعها كيفاش جاي.
تحت لكم باش تشوفوا. دوكا ندوزو لي كوفرتور. برومييرمون عندنا هاد البلاد اللي شفتوهم بارتو، يتباعو بارتو، لي كاليتي ديفيرونت بي بري ديفيرونت. انا اونيتمون ديت وحده، بصح نتو دو بريفيرونس دو زوج تسحقوهم تبدلو بيهم، يا ما هادوك الخريف وكاع تتغطاو غير بيهم، يا ما تشتا اذا شوفاش كان جدايد راكو رايحين تغطاو بيهم تانيتيك. اونسيت عندنا هاد الكوفرتور كنت شريتها سولدي في الجور ب 350. هادي رقيقه بصح تسخن، جا دير خدمتها كيفاش. هاي كيفاش جايه ماشي حديده لو بويضه الاخرى، بصح كوفر مليحه تغطاو بها اليس. فيها دو فاس، وحده بلو وحده اورانج. سورتو انا عجبتني كي هاديه، تحبي ديريها هاك تحبي ديريها هاك، تحبوا ميم طون ديريها ستيل بلاد فوق البونط باش تعطي نتوش وحده اخرى. هاي اللي كيفاش خفيفه، والبلو تاعها بزاف شباب. تاع الترك تانيتي دو بريفيرونس سيو الماكسيموم، ماشي اوبليجيها تشرو تاع الترك باسكو هما لي كاليتي تاعهم مليحه. ومن بعد عندنا هذا تيشو، هذاك شغل بلاد واللي على الداخل باش ما تسخنوش بزاف، جو قماش نورمال تاع اي دغ. هاوليك فيه دو تي دوريي سون دراو سون درا بلا يعني. شغل الفراش ما تتقلقوش بزاف، دو على قيسكم واش تقدروا، حيجوكم بزاف لي كادو تانيتيك يعني vous inquiétez pas. وكل واحد يدير على مقدورو سي صا، ماشي لازم تكثروا ولا دو لو نيسيسار فوتو فيه. ومن بعد اذا قادركم دارهم بداو تزيدوا. هاي كيفاش جايه حنينه هاديه. هي عندها الدفع. ومن بعد تيك عندنا هاديه، هذيك شغل جايه كوفرتور بصح خفيفه مليحه فيك بيان، ماشي كيما الاخرين خشان. شو هذوك لي كوات ولي كوفرتور الخشانه ايفيتي فريمون، غير اذا كان فريمون بالكم بلي عندكم البرد. هذه فيها دو تي دويي، فيها دو ديسوندي جو معاها، هذه كانت كادو تاني. هاي ليك، وهذيك لي ديسوندي تاعها جو فيهم هذيك تريك تاع اونتي ديرادونت حنينه من الفوق وتدفي كي تغطاو بها. هاي كيفاش جايه. توجور بتوش تاع البلو. ensuite عندنا هاد الكوفرتور، هاد ستيل تاع لي كوفرتور اللي حنين وماشي خشين وخفيف بصح يدفي، هادو ملح توجور ما تندموش عليهم، مش كيما دوك الخشان ولا لي كوات الخشان. دونك نقدو وحده منهم ولا. هاي كيفاش جايه. هذه كنت شريتها من الجرف، هذه كانت كادو في العرس. جلي قاعده قلت اونتي جامي يجيوكش واحد اللي باتي تغطى بها ولا بالك حنا نسحقوها كاش نهار. ها كيفاش جايه. شفتوا هذا الموديل بارتو حنينه تانيتيك. هكذا نكونوا كملنا الفيديو تاع اليوم. ما تنساوش تروحوا تشوفوا لا بارتي الاولى ديالو باش تدوني دي كومبليت على واش ديت كامل. بارطاجيوها مع صحاباتكم، ابونيو في لاشين، كملوا شوفوا لي فيديو تاع لا سيري تاع العروس كامله، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. تشاو.